الممة وغريد الزمة ولا هلدا عاني هامة النفة والجارو والممة وغريد الزمة ولا هلدا تعانو هامة النفة والجارو وغرار يصرب ويجارو حتى في اللبسة يختاروا يلموها لما وملمة ناس جملة شبحون يحتاروا درويش يدرجح في كلمة الجارو والنفة ويضربها من ضفة لضفة اسنو طاحوا صفة ورا صفة والشارب مرخي ويلمة عفريت وركزت على كفة الدنيا المعادش تسمى دنيا غدارة ولا عاد الضحكوا ولا بصارة ولا عاد رجال النغارة اللي يعطيك اللقمة من فمة ما كثر كان الصبصارة واللي بايع أخوه بن عمة كثروا القوادة واللي بايع أخوته وبلاده للناس طارح سجادة ويلحس لعديم الذمة في الكرسي الغاية ومرادة ويافز على الشعب ومهمة كثروا القوادة انتم صفقوني نعود كثروا القوادة واللي بايع أخوته وبلاده للناس طارح سجادة ويلحس لعديم الذمة في الكرسي الغاية ومرادة ويعفز على الشعب وما يهمه شعب المسكين لا عرف يصار ولا يمين عليه نازل حد السكين وما يقاش اللي يفرج الهمة نازل تستطر بالدين وخوه مسلم ويحل الدمة دي ما فهمنا شيء يا رجل ولا عرفنا طايب مني كيف اللص وكيف الري طورت ما هاك اللي ذمة ناس تحكم من عهد البي الدوثان اركابها بالذمة الدوثان اركابها الدوثان اركاب الشيابين الكل تتكابه قلنا ارتحنا من القلابة وانزاحت على الشعب الغمة لا ثراها الكل نهابة التأسيس اللي فاضل لما كذبوا الدستور وكل واحد يشب الشور شباتي والبيتي فور والناس كله من ثم لن ينجح وعليك يدور ينساك وما عاد يهمه وقت الدعاية يولونك في الوجه مرايا ويغنوا نفس الغنية تشغيل سياحة ومرمى وفي الاخر يرمون حفايا زي المفطومه في الزمه واجعني الشام يا رجل واجعني الشام والشعب السوري المهمام بلاد ولد زي فيتنام خربت من القاعه للقمه الله يرحم لشنا بصدام يتكلم يتملى فمه